معانا النهاردة سر ياباني لإزالة التجاعيد، يزيل الخطوط ويعالج ترهلات البشرة، وكمان بيعالج تجاعيد حول الفم وبين الحاجبين. ده غير كده كمان بيزيل التصبغات والبقع، وبيوحد لون البشرة، وبيخلصنا من البثور وآثار حبة من الشباب. البيض، حبة كاملة بالشكل ده من البيض، وهنبدأ نفصل الصفار عن البياض. محتاجين الصفار لوحده والبياض لوحده. بالشكل ده زي ما انتم ملاحظين بالظبط. هنطلع كل الصفار عن حبة البياض اهو. هنبدأ نخفق بياض البيض كويس جدا لحد ما نتحصل على رغوة كثيفة قبل ما نضيف باقي المكونات بالشكل ده اهو، زي ما ملاحظين قدامكم بالظبط كده. خفقنا حبة البيض كويس جدا. نضيف المكون التاني وهو النسكافيه او القهوة سريعة الذوبان، من الحاجات الممتازة جدا والمفيدة للبشرة بصورة ملحوظة، لأنه غني جدا طبعا بمضادات الأكسدة. محتاجين معلقة بالشكل ده اهو من النسكافيه او القهوة سريعة الذوبان، وهنبدأ نقلب المكونات تاني مع بعضها كويس جدا لحد ما تتخلط معانا، ولازم تمتزج كويس جدا مع بعضها اهو بالشكل ده. طبعا القهوة سريعة الذوبان او النسكافيه من الحاجات الممتازة جدا المضادة للأكسدة بصورة ملحوظة، وبتساعد على شد تجاعيد البشرة والتخلص من ترهلات البشرة بصورة ملحوظة، وتجديد خلايا بشرة الوجه بالشكل ده اهو. وهبدأ اضيف مكون تاني من المكونات الممتازة جدا ومفيدة في تفتيح وتبييض البشرة بصورة ملحوظة، وهو نشا الذرة او الميزنة او الكورن فلاور او نشا الذرة. محتاجين برضو معلقة صغيرة بالشكل ده، وهبدأ اقلب تاني المكونات مع بعضها بالشكل ده اهو لحد ما تمتزج كلها مع بعضها كويس جدا. من الوصفات الحلوة جدا اللي هتفيد في تجديد خلايا البشرة وتبييض البشرة بصورة ملحوظة من اول استخدام. لازم نتأكد ان كل المكونات خلطت كويس جدا مع بعضها وامتزجت كويس بدون اي تكتلات زي ما انتوا شايفين قدامكم اهو بالشكل ده. وهنبدأ نضيف مكون تاني خاص باصحاب البشرة الدهنية. اصحاب البشرة الحساسة او البشرة الجافة بلاش نستخدم المكون ده. نضيف قطرات من عصير الليمون، ممتاز جدا وحلو، هيديكم نضارة وتفتيح للبشرة حلو جدا لاصحاب البشرة الدهنية. وهنبدأ نقلب تاني المكونات مع بعضها كويس جدا لحد ما تتخلط تماما معانا زي ما انتوا شايفين. ده القوام اللي احنا محتاجينه اهو بالشكل ده. الوصفة ممتازة جدا ومفيدة لجميع انواع البشرة. هنبدأ طبعا نستخدم الوصفة ازاي. طريقة الاستخدام بسيطة جدا وسهلة وما فيهاش اي تعب او معاناة. هنبدأ طبعا على بشرة نظيفة، نبدأ ناخد من مكونات الوصفة بالشكل ده ونبدأ نحطها على بشرة الوجه كلها ما عدا طبعا منطقة حول العين اهو زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. هنبدأ نفردها على البشرة كلها كده، وهنسيبها لمدة نص ساعة 30 دقيقة نغسل بشرتنا كويس جدا. هنبدأ مع بعض نعمل الوصفة التانية برضو ممتازة جدا لإزالة التجاعيد، وممكن نستخدمها بالتبادل مع الوصفة بتاعتنا دي. الوصفة بتاعتنا هنستخدمها من 2 ل3 مرات في الأسبوع، هتديكم نتيجة هايلة جدا بأمر الله. علشان نحضر الوصفة التانية معلقة برضو من النسكافيه أو القهوة سريعة الذوبان، ممتازة جدا طبعا للبشرة، وبنصحكم انكم تستخدموها في وصفاتكم. هناخد معلقة بالشكل ده اهو من النسكافيه، وهناخد المكون التاني اللي معانا
ممتاز جدا، وهو الشوفان المطحون. الشوفان من الحاجات الممتازة جدا المفيدة لتبييض وتفتيح البشرة، وفي نفس الوقت بتسد مسامات البشرة الواسعة الأكتر من اللازم، وبتخلي البشرة نضرة ورطبة جدا بأمر الله. هناخد معلقة صغيرة من الشوفان المطحون بالشكل ده اهو، وهبدأ أقلب المكونات الجافة مع بعضها كويس جدا. وهبدأ أجيب صفار البيض اللي معايا، وهبدأ أضيف عليه الخليط الجاف اللي معانا ده، وهنبدأ نقلب كل المكونات كويس جدا مع بعضها بالشكل ده زي ما انتوا شايفين بالظبط. وهبدأ أضيف معلقة واحدة بس من الحليب السائل. الحليب السائل ممتاز جدا لتغذية البشرة طبعا، لأنه غني بمادة اللاكتيز، فممتاز جدا في التقشير البشرة. هبدأ أقلب كويس جدا المكونات كلها مع بعضها اهو بالشكل ده. وصفة ممتازة جدا ورائعة لشد تجاعيد البشرة والتخلص من ترهلات البشرة بصورة ملحوظة، وتجديد خلايا البشرة بصورة حلوة جدا. هنقلب كل المكونات كويس جدا مع بعضها. الوصفة ممتازة وممكن نستخدمها من 2 ل 3 مرات في الأسبوع، وهتديكم نتيجة هايلة جدا بأمر الله. ده قوام الوصفة زي ما انتوا شايفين، ولازم نقلب كويس جدا لكل حبيبات النسكافيه تدوب معانا في المكونات اللي احنا حطيناها بالشكل ده اهو زي ما انتوا شايفين. ده قوام الوصفة اللي معانا اهو كده. هنبدأ طبعا على بشرة تكون نظيفة كويس جدا وتكون مغسولة وما فيهاش اي نوع من الزيوت او الكريمات، وهنبدأ ناخد من الوصفة بتاعتنا بالشكل ده اهو، ونبدأ نفردها على البشرة كلها كده. وهنسيبها برضو لمدة 30 دقيقة لحد ما تجف تماما. احنا محتاجينها ان هي تجف تماما على البشرة قبل ما نبدأ نزيلها، لازم تجف كويس جدا. وممكن كمان لأصحاب البشرة العادية ان احنا نعمل عملية فرك اثناء ازالة الوصفة، هتفيدكم جدا بأمر الله في تقشير الوصفة البشرة بصورة ملحوظة، والتخلص من كل خلايا الجلد الميتة مع التفتيح والتبييض وشد التجاعيد لتجاعيد البشرة. طبعا هنفرد الوصفة على البشرة كلها ما عدا طبعا منطقة حول العين. نكون خلصنا وصفتنا، بتمنى من ربنا نكون عند حسن ظنكم. نشوفكم تاني اكيد في وصفة جديدة، ودمتم في حفظ الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.